وتعالوا شوفوا معنا deal.com.lb شو عملت لكم عروضات. للي عم يسألونا وين فيهم يشوفوا العروضات، هون مثل ما عم نأرجيكم موجودين على الفيسبوك وكمان على كل ال social media تاعتنا. بنبلش بأول item، هيدا ال massage gun very high quality، بيجي كذا راس واكيد عدة سرعات. كان سعره 20 دولار، صار 15 دولار بس. وهيدا كمان بيجي digital screen مع راس حامي وبارد زيادة ب 25 دولار بس. وهيدا ال waist belt اللي بينحت الجسم كان ب 10 دولار، صار ب 5 دولار بس. ومنكفي على هيدي ال neck massager، كانت ب 12 دولار، صارت ب 5 دولار بس، بتخدر الرقبة. وهيدي ال abs board كانت ب 13 دولار، صارت ب 9 دولار. واكيد ما بيكمل العروضات من دون ال resistance band اللي كانت ب 9 دولار، صارت ب 3 دولار ونص. والمفاجأة الأكبر هيدي ال musical boxing machine اللي كانت ب 120 دولار للكبار وللصغار، كتير ماكنة ومرتبة، صارت ب 59 دولار بس. صار فيكم تطلبون عبر الواتساب أو التطبيق deal.com.lb.